السلام عليكم خاوتي، راني اليوم في الظهرة شلالة مع بوعياد، بوعياد حسين و la famille بوعياد، حبيبنا وخويا ويحبني بزاف. قول لهم كلمة، قول لهم صحيتو. صحيتو، بارك الله فيك. دعمونا بيبي، قول لهم ربي يحفظك ان شاء الله وربي يحفظنا. بوعياد خونا. خاوتي، قال لكم رمضان مبارك ان شاء الله جميع الجزائريين. شكرا لكم وتحية الجزائر وتحية الشلاله القديمه. الشلاله القديمة ولا جديدة؟ قال لك الشلاله القديمة وقهوة الريح. خويا او واللي زعفان يديه الريح. صحيتو خاوتي، ونتلاقاو في ساعة موسم زين ان شاء الله، وربي يحفظنا ويحفظ بلادنا. فهمتوني؟ شتا جاي، شتا جاي. قال لكم خاوتي الخشبية، قال لكم الخشبية، دفوا رواحكم، اللي يبرد انا خاطي اللي قشطه قشطه. خوتي خوتي، وعرب عرب بقيرات. قال لك عرب. هاي زيد ما تزيدنا كلمه، اخر كلمه. نهدو تحياتنا للناس قرطوفة. قال لك نهدي تحياتي الناس قرطوفه، ناس قرطوفه خوتي. ود الليلي الليلي بابا. صحيت صحيت صحيت. السلام عليكم خوتي، ربي يحفظكم. صحيت، شكرا.